انا دخلت كل الافلام الصيف اللي قدامكم دي، وتعالوا اقول لكم ايه هو الفيلم فعلا تستحقوا تدفعوا فلوس وتدخلوا فيه. اول واحد فيهم هو فيلم الجوهرجي بطولة محمد هنيدي، وعايزه اقول لكم الفيلم ده ممكن يعتبر افضل اخر 10 افلام لهنيدي. فيلم لطيف وجميل وواجه ظروف كتيرة قوي علشان يطلع أخيرا ونشوفه في السينمات، بس حاسة أنا حطيت توقعات عالية قوي للفيلم، ولكن يزال فيلم لطيف ياخد مثلا 7 من 10. بالنسبة لتاني فيلم فهو خلي بالك من نفسك بطولة ياسمين عبد العزيز وأحمد السقا. بيني وبينكم الفيلم ده أنا كنت داخلاه برضو وأنا مش متحمسة ليه خالص، وده لأن اختيارات ياسمين والسقا الفترة الأخيرة في السينما ما كانتش موفقة، ولكن الفيلم بالنسبة لي كان لطيف قوي قوي. من الاخر هتطلع منه مبسوطه وبتضحك. وعايزه اقول لكم ان وجود ميشيل ميلاد وبيومي فؤاد وعناصر تانية كتير رفعوا من نجم الفيلم جدا. نخش على الفيلم التالت اللي هو محمود التاني، اللي ممكن نقول عليه كانوا بيستثمروا في نجاح فيلم الحريفه. قصه الفيلم هتعجبكم، وعايزه اقول لكم ان هم محافظين على رتم الاحداث من اول دقيقه لاخر دقيقه. فجاه بالنسبه لي ان كزبره في الفيلم ده كان اداؤه احسن بكتير من اداؤه في مسلسل بيبو، وباين عليه التطور كمان. فمن الاخر ارشح لك لو عايز فيلم كوميدي بس هخش خلي بالك من نفسك، لو عايز فيلم فيه قصه شويه وفي حته دراما كده هتخش فيلم محمود التاني. اما بقى لو دخلت الفيلمين فخش الجوهرجي. ولو عايزين ملخصات الافلام كامله هتلاقوها عندي في البيج، ولو دخلتوهم متنسوش تقولوا لي رايكم ايه.